علاش انا كناكل ماكله صحية ومقلل من الماكلة ديال الزنقة وما تنضعافش، يعني تنبقى كما انا وشي مرات كاع كنتزاد؟ هذا السؤال هذا كيطرحوه بزاف ديال الناس، تيقول لك راني كناكل ماكله، ماكلتي اغلبيتها ماكله صحية، وماكله ديال الزنقة كاين اللي قاطعه، كاين اللي مقلل منها، كاين اللي محيد السكر، ولكن مع ذلك تيقول لك انا باغي نقص وما كنقصش. ولكن ملي كتسول كتلقى كاين جوج ديال الحوايج. اولا الحركة كتكون قليله، يعني يا اما الواحد كيكون ما كيترينيش اصلا، او لا كيكون مثلا غير كيتمشى، ولا كيكون ال sport اللي كيدير قليل بزاف. في الحركة ديالك ما وصلتيش الجسم ديالك على انه هو يطلب فيها طاقة كبيرة ولا يحرق من الدهون. الحاجة الثانية وهي مجموع السعرات اللي كتدخل الجسم ديالك. راه تقدر تقول انت مثلا كناكل ماكله صحيه، ولكن كمثال، هذا غير رقم كمثال، انت في الوضع ديالك في الجسم ديالك كيحرق 2000 calories في النهار ديالو، كتمشي كتاكل ديك الماكلة اللي كتلقى راسك كليتيها كتلقاها المجموع ديالها 2000 calories ولا اكثر كاع. الجسم ديالك راه ما عمرو غادي يحرق، ما عمرو غادي ينقص، بالعكس راه يقدر يتزاد، حيت داكشي اللي كيحرق كترجعوا ليه نفسه او لا كتعطيه اكثر منه. هذا هو علاش نقول انا ضروري النظام.